السلام عليكم. بعض الإخوة والأخوات من خلال التعليقات والرسائل عندما نتحدث على موضوع ذاك الشاب المدعو رؤوف بالقاسمي اللي اختطفوا المخزن وحكم عليه زورا وبهتانا وظلما ب3 أشهر مع غرامة نافذة. يقول لك البعض يقول لك خلي باش يتربى، خلي يرشتم، حذرناهم ما يروحوش وراحوا، حذرناهم من كذا وكذا وكذا وكذا. حبيت نطرح سؤال فقط لهذه الإخوة والأخوات. لما ابنك ولا أخوك يغلط، هذا لو سلمنا جدلا بأنه هذا الشاب غلط وما غلطش، مزح معاهم من خلال الفيديو، ما صدقوا حكموا عليه حاجة حتى ينتقموا من الجزائر في هذا الشاب الصغير. لما يغلط هل تدخل خوك ولا وليدك تدخلوا لدارك وتعلموا وتأذبوا وتهذبوا وتوري له الصح من الخطأ، ولا تخليه عند جارك العدو باش ينتقم منك فيه؟ الله يهدينا، هذا ما نقول. سلام.